Hi guys، كيفكم؟ So احنا حاليا بغابات الامازون، عم بمزح معكم. نحن رايحين هلا، طلعنا عند غيث وسارة اليوم عنا تصوير. ال outfit 10 من 10، حبيت حالي. Okay يا جماعة، اهلا وسهلا فيكم ببيتي. لابسة مثل بعض، خلاص بطل في فرق. شو هالجمال؟ في انا هون لينو. Oh my God، تخيلوا نحن اخوات يا جماعة. انت والله نحن اصلا اخوات. على فكرة كثير حلوة، بحس اذا عشنا هيك بحس حنسوي هيك غرفة بناتية وهيك يعني نعيش مع بعض Sleep over يعني. ايوه. Okay bye babe، مع السلامة. يلا يا قلبي تعالي. المهم تعالوا نعملكم tour ببيتنا الجديد. Okay guys، بدنا نصور فيديو يوتيوب، فرجيكم ال outfit. ال outfit اليوم عبارة عن pink وازرق. Wow، الموضوع كثير بضحك، بس انه طالعين كثير حلوين. كيف بس؟ طبعا my shirt فارقة شوي، بس انه اهم شيء ال concept. ايه هو ال concept. لا حتى ال shoes انه كله نفس الشيء، الجينز ما عندي ripped، يا الله كبيته. يلا معلش بتصير. لا عملت نفس الشعرات، لازم انت تعمل نفس الشعرات كمان. سوي، انا اسوي لك. يي بخاف بخاف خرب لك اياها. ما شاء الله. الله. هلا كملنا، هلا صرنا exactly نفس الشيء. Done خلص. هلا بدنا نصور تيك توك. Yes. Oh my God، حاسه الموضوع كثير، حاسه مراي وراكي الالوان، شوفي شو مبينين من ورا. يا جماعة relaxing time.